الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 23 من أغسطس اليوم، وعلى غير عادة المعارك كلها محصورة في جبهة دوبروبيليا. الوحدات الروسية واصلت تقدمها في الجبهة في اتجاهين، والمنطقة الرمادية داخل المدينة اتسعت نتيجة الاشتباكات القوية والضغط على خطوط الدفاع الأوكرانية. في هذا الفيديو سنعلم ما الذي حصل، نسبة السيطرة الروسية، نسبة مساء السيطرة الرمادية يمكن قول المنطقة الرمادية، ونسبة السيطرة الأوكرانية على مدينة دوبروبيليا. تابعوا الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتكم أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من جبهة دوبروبيليا في المحيط الجنوبي. الوحدات الروسية تمكنت من التقدم باتجاه نوفوهريشني. هنا الروس تقدموا وسيطروا على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. التقدم الروسي كان بعمق 2.25 كيلومتر وبعرض 1.62 كيلومترا. التقدم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. الوحدات الروسية كما تلاحظون تتحرك على طول التحصينات الموجودة. هذه الخطوط باللون الأزرق هي خنادق مضادة للدبابات، يعني من الصعب التحرك بالآليات فيها. واللون الزهري الذي تشاهدونه هو الأسلاك الشائكة الموجودة في هذا المكان. وهنا اللون الأبيض يرمز إلى أسنان التنين. الوحدات الروسية اليوم تحاول البحث عن ثغرات تتحرك من خلالها باتجاه نوفوهريشني مع استمرار العمليات باتجاه دوبروبيليا. اليوم القوات الروسية كما تلاحظون تعمل من الجهة الشرقية، من الجهة الجنوبية نحو دوبروبيليا، ومن الجهة الشرقية باتجاه نوفوهريشني، وتسعى إلى اختراق في هذا المكان. هذا كله يأتي بعد سلسلة من العمليات كان آخرها السيطرة على ماتيشيفي قبل، يعني كما شرحت بالفيديوهات السابقة. كما تلاحظون اليوم تجمع البلدات الموجود في الجهة الجنوبية، يعني تبقى دوبروبيليا، نوفوهريشني، ناديا، ونوفو فيدوريفكا. هل ستنجح القوات الروسية بتحقيق اختراق في هذا المكان؟ هذا ما يجب علينا انتظاره. يجب مراقبة الأمور. اليوم خط التحصينات معقد في هذه المنطقة في هذا الاتجاه كما تلاحظون، يصبح مفتوحا نوعا ما عند قرية نوفو فيدوريفكا، وخلفها كريفو زيليزيا في هذا الاتجاه. أما في الجهة الأخرى كانت القوات الروسية تتقدم في جبهة دوبروبيليا في هذا الاتجاه. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة. دعوني أتحدث عن هذا التقدم أولا. هذا التقدم على كامل النطاق هنا باللون الزهري. ثانيا، عمق التقدم بلغ 1.5 كيلومتر بامتداد 1.32 كيلومترا. ثالثا، التقدم في هذا الاتجاه هو لتأمين الطريق الرئيسي الذي قلت لكم أنه يعني الإمدادات الروسية يمكن أن استخدامها تأتي على طول هذا الطريق من بوكروفاسك وميرنوغراد مرورا بيرودينسكي وصولا إلى هذه الجبهة. وكانت القوات الروسية تعمل، حين قلت لكم يعني من يعلمون بالحروب يعلمون ما أقصد، قلت لكم أن الجيش الروسي كان يسعى لتأمين المنطقة الموجودة هنا والمنطقة الشمالية لتسهيل دخول أفضل للوحدات الروسية وإمدادات أفضل لمعركة دوبروبيليا. واليوم الروس هذا هو ما عملوا عليه، نجحوا بالسيطرة في هذا الاتجاه. وطبعا كانت العمليات يعني لم تكن بالسهلة، والوحدات الروسية تواصل محاولة تثبيت نقاط سيطرة لها في كافة هذه الأماكن الموجودة هنا باللون الرمادي. وهنا نصل إلى المعركة داخل مدينة دوبروبيليا. القوات الروسية الموجودة في الجهة الشمالية من المدينة تمكنت من تحقيق اختراق أكبر. ما الذي حصل؟ أولا القوات الروسية تمكنت من الاختراق أكثر، ولكن هذا الاختراق يمكن وصفه أنه نوعا ما غريب. يعني الجيش الروسي يحقق اختراق ويعمق يعني التقدم أكثر، ولكن دون حتى اللحظة أن يتمكن من السيطرة الكاملة على أنيفكا. الوحدات الروسية تحاول على ما يبدو الدخول بمجموعات صغيرة، ليس بغرض السيطرة إنما بغرض الإرباك، إرباك القوات الأوكرانية. هذا أمر هام للغاية على ما يبدو. نجح الأمر معهم في مدينة بوكروفاسك سابقا لمن تابع الفيديوهات حين تحدثنا عن معركتها. واليوم الوحدات الروسية البعض يسأل على كم تسيطر؟
في مدينة دوبروبيليا. حتى ساعات صباح 23 من أغسطس الروس يسيطرون على 13.92%، أي نحو 14%، فيما المنطقة الرمادية اتسعت إلى الربع تقريبا مع 61% يمكن قول تحت السيطرة الأوكرانية. الوحدات الروسية تحاول الضغط بشكل كبير. أيضا المنطقة الرمادية هنا، يعني القوات الروسية تضغط بشكل كبير في محاولة أيضا لإرباك الجيش الأوكراني. ولكن يجب الانتباه إلى أمر. إن كنتم تذكرون قلت لكم أن هذه المنطقة الموجودة هنا تحتوي على أبنية مرتفعة، وبالتالي أبنية كبيرة، وبالتالي يكون استخدامها كنقاط لرصد أي تحركات روسية قد تحصل في هذه المنطقة، ويمكن أن تدعم القوات الأوكرانية التي تقوم بالدفاع في هذه المناطق. لذلك يعني الجيش الروسي يحاول التوغل قدر الإمكان وإرباك القوات الأوكرانية الموجودة. ربما قد يكون هناك محاولات ليصل الجيش الروسي حتى نهاية المدينة باتجاه هذه البلدة الموجودة هنا. لا أحد يعلم ما هي الخطة، ولكن المعركة على الأرض فعلا تعد من الأمور الصعبة ومن الأمور التي تحتاج نوعا من التخطيط العميق، وليس بالتخطيط السهل أو العادي أو الذي يعني اعتدنا عليه. المعركة اليوم مستمرة في جبهة دوبروبيليا، وهناك أيضا أمر آخر يخص جبهة كراماتورسك. الوحدات الروسية تواصل العمل في اتجاه ميكولاييفكا. العمليات هنا مستمرة. الروس يركزون أيضا على القيام بعمليات اختراق أكثر من عمليات تثبيت على ما يبدو، أو ربما الأوكران ينجحون بمنع الجيش الروسي من إحراز هذه السيطرة، تثبيت نقاط على كامل هذه المساحة باللون الرمادي. أسئلة كثيرة مفتوحة والوقت وحده سيجيب عنها. أحبائي، هذه هي كانت التطورات حتى صباح اليوم، تركزت في هاتين المنطقتين. فيما يتعلق باقي الجبهات تشهد اشتباكات عادية. أي جديد سوافيكم به لاحقا. تأكدوا من الانضمام للقناة، متابعة كل جديد، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.